نهائي من في ملعب لوسيل، نهائي ال Coupe d'Arabe، الاردن والمغرب. كما قلت لكم معناها من اول الفيديو قبل تبدا ال Coupe arabe، قلت لكم المغرب باش يتوج بالنهائي. We will see تكونت الصحة ولا ما. قلت لكم المغرب finaliste، juste حبيت تصادم ولا تقابل الجزائر في الثنية متاعها، لكن الامارات اللي ترشحت. يا سبحان الله، يا سبحان الله، هي هو هو رمبكتا يا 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 رمبكتا يا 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 يا. أول كرة للمغرب، هل ترد عليهم؟ حط الكرة، وزع، ولا لا، دفاع موجود. اوه، free pass flow free deep ها رومبا كاتا يا يا. تصور الاردن باش تلعب على ال contre. توا شو الذكاء نتاعي، خدشني ذكي صح. تعمل هكا الاردن تحكم هي بال rythme تاع الماتش. اوه حلوه. أسامة تنين ما تنينتو، أسامة تنين ما تنينتو، حطها من الوسط، حطها من وين؟ تيم منز عبلة، من وين جابها؟ جابها من عبلة. الله الله الله، دخول بقوة، دخلنا في المحظور وفي اللي حب اللي قلت لكم راهو ريت كي الكورة تحب منتخب، هذيك هو هذيك هذا فترة المغرب اللي جايين فيه كل فترة ما بونتو بالحق كيف هو حب يشوتها. احلى بونتو معناها ريناه في ال Coupe arabe، اكيد déjà كنا احسن بونتو في تاريخ العرب كما قال هو. تك تك عادي كان في وسط ال cage مش يدهش، مش كل نتاع ليه خاطر مقدم كورة حطها حط bro clap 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 ولا بونتو. يا مراد وليه يعني هو décidé في مخه معناها مباتشي انه c'est bon باش نعملها قبل، باش نلعبها قبل ما مقرر انه باش يعملها. اوه الجو رموخ. باش نموت، باش نموت قبل ما يوفى الماتش. اوه كنترولك، اوبا خطيرة، روح وزع ركنية، ركنية خطيرة. والراس تطلع دفاع المغرب كيفاش طلع في وسط ثلاثة من الناس ومش طويل، هو طويل شكون مركب. اوه سخنت الكرة، راس الحربة مركز، c'est bon centrage ولا اروع، détente كرة في ال cage. اشرب القهوة، فماش ماء اشرب القهوة. سجل ليه مرة سبحانه المولى سبحانه. شوف اوب قبل ما تفرجت كي لعب قبل ما يتمركزوا وحده في 5 و6 جوارات، طلع الدفاع ما فهمتش يعمل، ما صفر حتى واحد ما مركي اصلا. المدافع عطيه بالضرب من باراه اللي هو في ظهره، يتحمل مسؤوليته ال défense نتاع المغرب. اوه الفار يمشي يشوف الكرة. ليه؟ إيه كيفاش يده بدلت مجرى، يعني يده بدلت يعني يده كانت فوق وهو بعدك يحط على وجهه وغيرت مكان الكرة، الكرة كانت خارجة بعدها ما كاو it's too hard والله ما نعرفش اذا كان زفرها بالحق حقه، واذا كان ما زفرش زاد بالحق قاسية شوية هي على المغرب. كاو قال لك الرحمة ليه. الأردن في طريقها اللي تفعل المعجزة وتنتصر. بتقول لك علاش معجزة؟ مش معجزة façon انه ال prediction الكل كانت انه مرمية انه المغرب هي القوية، وحتى اول البطولة لا فماش عباد رشحت الاردن انها تنتصر، معناها بالحق فاجأت العباد بالاداء نتاعها. ترتيو، اوه، الاردن تفعلها، لكن مازال الماتش. يا انا نتصور وظيفة بونتو اخر، يا الاردن باش تماركي الثالث يا المغرب باش تعدل ونمشيو prolongation. هو حاسو بلينتيات هو والا بونتو في 120 119. اها، بونتو اخر. آه. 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 اوه والله يا حليم، عبيد فرحانه. اخر كرات المباراة، هل يفعلها صابر بروجرين ابن مش ولدنا هو اما صديقنا صدوق لعب في الترجي؟ كرة بالراس، فهم شيء؟ اوه، offside، offside. واش فيش فار؟ في فار، check VAR ولا بونتو. معناها الكورة حبته ضربها وضربت في ال barre في القائم، وحتى كي دخلها دخلها في سقف الجول بتاع بالسيف دخلت، ورقة صفراء. فما فار، فما فار يا ناس، ما تخافوش، اذا كان حقهم ما يضيعش. 2-2 تو تولي prolongation، مش hors-jeu، مش تسلل، مش تسلل. اوه يا إيه، كيفاش ضربت رجعها، شوف سبحان ربي رجعها فيه، وكانت كرة خارجة. قلت لك كرة تحبك، شنية الكرة كي تحبك c'est bon. حب بب قدك it's easy. اوه، بوكرين وصاحبي حمد الله، ولا حمد الله بقصة، ولا قصة عنده حمد الله. اوه، كاس بطو ثقتين راكم توجتوا. اوه، من prolongation كاسحة، حد وحده بالرسمي وحده. قلت لك بالحق ساعات ال football راهي small details. مخالفة، شد شد يا حمد، شد شد يا حمد، على الخط والله على الخط. هو باش يوزعها، معناها let's be fair. حطها في الجول والراس الاول ولا حمد الله، حمد الله جاب الكاس، حمد الله جاب الكاس، حمد الله جاب الكاس. okay، اوه، تليفوني ناقص بتكلم فيا، المغرب ربحت في بالي. دي بالحق défense. اوه والله والله يخلط، والله والله خطير، والله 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 والله. Défense الاردن في مهب الريح honnêtement، معناها défense الاردن في مهب الريح. ونستدعيه اوه 1 2، bellissimo bellissimo. شوف شوف، اوب، دي كورة حبش كثرت عاودتها ديما بالرسمي، في كل لقطة تفهم تمركز في كل شيء، خدمة هي خدمة الفريق وخدمة المدرب، لكن ال football كي تحبك c'est bon. نحن الآن كأس العالم تو شنو خذوا كأس العالم ل 20 سنة، رابع عالم، وتوا كأس عرب، ونعطيكم انا من تو Coupe d'Afrique. Donc قلت لكم هذيك هي، هذه تو احنا تو في ال era نتاع المغرب، مع انه لازمنا احنا معني هذه راهو advice للبلدان العربيه، نخدموا على رواحنا ونحسنوا ونبني ونصرفوا ونقوي، راهو حتى شيء ما يجي كيكا بنعدم، ربي يعاودنا واحنا ديما. خاطر نسمع برشا exemple اخواتنا في مصر يقول لك احنا ديما خايبين ما نهزوا، c'est pas مش باهي. لازم خويا تخدم وتسعى وتكون مدربينك وتكون كيف كيف في تونس، فهمت؟ معناها تخرجوا من ربع نهائي كالعاده، كنا وصلنا ربع نهائي وتقعد نفس ال loops تعاود. The fucking three last minute. Are you know? Are you dumb? What is this? This we will put it or not? Go. Go start. استغفر الله. الأردن تضغط للذهاب للبلانتيات. اضرب، والله الله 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 الله. ريت كل واحد توا في المغرب في الاردن يحب يلعب passe باش ما يكونش هو اللي خسر الكوره ولا يكون هو اللي ما خلاهمش اخر فرصه. contrôle ك، اوه الله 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 الله، الرابع، روح الرابع. حمد الله contrôle ك، حمد الله تذا contrôle تاع، والله يحرز ما كتير مزبوط، والله خذيها. سامحني حمد الله، نسحب كلامي. اوب اوب اوب، c'est bon. واحد، اثنين، ثلاثة، it's finished. GG، مبروك للمغرب، hard luck للاردن. بحق الاردن فاجئني، معناها من احلى المنتخبات اللي لعبت السنه. لحمك يقشعر خاطر تمنيت تفرح الفرحة هذيا، ولا GG GG GG.